العابقة إنشاء جهاز مستقل يرتبط بولي الأمر حفظه الله لتعزيز وتفعيل الرسالة الدينية في الحرمين الشريفين تسامحا وتعايشا ووسطية واعتدالا لتحقيق قوله سبحانه مباركا وهدى للعالمين وتمكينهم من عباداتهم وطاعاته وعلى ما قدما ويقدمان للإسلام والمسلمين وجعلها في موازين أعمالهم الصالحة. أدام الله على بلادنا نعمة التوحيد والوحدة والأمن والاستقرار والرخاء والازدهار دون العقيدة والتوحيد